المهم بعد ما عم رضوان فرجني على الشقة اداني المفتاح وخد بعضه ونزل. بعدها بمفيش 5 دقايق سمعت باب الشقة بيخبط، فأنا طبيعي رحت أفتح الباب. لما فتحت الباب كان واقف قدامي شاب في حدود ال30، ملامحه كانت هادية جدا وواقف ساكت ومبيتكلمش، هو واقف باصصلي وخلاص. عايز ايه بقى ما بيقولش. المهم بعد 3 ثواني سكوت ولا حاجة قلت له يا فندم محتاج حاجة؟ بص لي شوية كده قبل ما يتكلم وقال لي أنا كنت واقف مع الحاج رضوان تحت وكنت بسأله عن شقة للإيجار. قال لي والله العظيم الشقة لسه مدفوع إيجارها حالا، عندك مازن موجود فوق لسه واخد الشقة، ممكن تطلع تسأله لو أنت عايز تقعد معاه وتقسموا الإيجار مع بعض. بيني وبينكم كده الموضوع قعد يلعب في دماغي شوية، فيها إيه لما شخص يجي يقعد معايا في الشقة وأدفع أنا وهو الإيجار بالنص؟ العملية أصلا مش مستحملة. فضلت واقف باصص في عينه شوية كده وبعدها وافقت. الغريب في الموضوع إن ما كانش معاه ولا شنطة واحدة حتى، هو داخل كده لوحده وما معهوش أي حاجة. لما دخل بدأت إن أنا أفرجه على الشقة تاني زي ما الحاج رضوان فرجني عليها، وقلت له دي الأوضة اللي أنت هتقعد فيها، لأن أنا حطيت هدومي في الأوضة التانية. قال لي تمام ماشي مفيش مشكلة. بعد ما خلصت